مرحبا واهلا وسهلا فيكم. انا سلطانة تميمي، وقبل ما بلش هيدا الفيديو بدي اذكركم اذا انتم جداد على القناة بليز اشتركوا، خصوصا اذا كنتم مهتمين بالتجميل والمكياج والامور اللي تخص المرأة، العناية بالبشرة، وما تنسوا تفعلوا الجرس لحتى يجيكم نوتيفيكيشن اول ما نزل فيديو بالمستقبل. واي امور ايجابية ممكن انا اشوفها انه هي ممكن تفيدكم رح احطها بهاي القناة. اذا انتي ستايلك فخم وجريء وعندك القدرة انك انتي تطلعي بهيدا الميك اب اثناء العيد، خليكي متابعتيني لاخر الفيديو لانه رح اعلمك خطوه خطوه كيف عملت انا هيدا اللوك. وما تنسوا تحضروا الفيديو اللي نزل قبل هيدا تحضيرات العيد، اخذتكم فيه على شوبينج وعملنا ميك اب سوا، ميك اب خفيف وكلاسي للعيد، وكمان ارجيتكم الاوتفيت اللي انا بحبه للعيد، ونفس الوقت عملنا الشعر سوا تسريحه ويفي سهله. لهيك بنصحكم تشوفوا الفيديو اللي نزل قبل هيدا الفيديو لتحضيرات العيد. صبايا ما تنسوا تتابعوني على الانستغرام، واذا عملتوا هيدا الميك اب صوروا حالكم وعملوا لي منشن بالانستغرام خليني اشوف ابداعاتكم. واذا ما عندكم مانع انا ممكن اعمل شير على الانستغرام لحتى الفولورز التانيين يشوفوا شو عملتوا انتو. من بعد ما حطيت مرطب على منطقة حول العين والوش حطيت برايمر. طبعا تركت الوش لبعدين اعمله لانه هيدي الباليت فيها كتير فول اوت. استعملت لليوم نيكد ريلودد من ايربن ديكاي. اول شي اخذت هيدا اللون، اول واحد. طبعا الالوان رح اكتب لكم اياهم تحت بالشاشة على الزاوية. بعدها اخذت هيدا اللون المشمشي وحطيته على الكريس. طبعا عم بغمق أنا بالزاوية الخارجية للعين وبفوت فيه للزاوية الداخلية مثل البنانة، بس طبعا مش بنانة محددة. بعديها أخدت هيدا اللون البني كمان مطفي، حطيته فوق اللون المشمشي بهيدي الطريقة. وآخر شي أخدت اللون البني المحروق المطفي وحطيته بس على الزاوية الخارجية للعين. هيدي الباليت كتير حبيتها، كتير حبيت ألوانها، بس مشكلتها الوحيدة إنه فيها فول أوت، يعني بتهر وإنتي عم تطبقي المكياج، فلهيك لازم تطبقي مكياج العيون بالأول، بعدين تعملي مكياج الوش وتحطي الفاونديشن والبرايمر اكسترا. بعد ما حطيت اللون البني بعديها دمجته بالإي 25. هلا نظفت البراش الصغيرة، رجعت أخدت هيدا اللون البني فيه شمر ناعم وحطيته بعد البني، حد البني، يعني ربع العين بني محروق، بعديها البني الشمر. تالت لون حده مباشرة رح حط هيدا اللون البني كمان أفتح. مثل ما عم تلاحظوا أنا عم درج الألوان من الغامق للأفتح، كل ما اتجهنا باتجاه الزاوية الداخلية اللون رح يفتح. هلأ أخدت هيدا اللون اللي اسمه انجل فاير، هو مثل شامبين، يعني بيج بس في كتير شمر وكتير بهر كمان هيدا اللون. هول الاي شادوز مثل كريمي كتير حلوين، بس لهيك لازم تتأكدوا انه تنظفوا تحت العين بعد ما تطبقوا الاي شادو. هلا اخذت الايلاينر، وانا الايلاينر اللي بحبه من محمود سعيد لانه اسود ومتعودة على الريشة تبعيته. حطيت وينج ايلاينر، يعني ايلاينر مثل عيون القطة بيسموها بالعربي، ممدودة لورا كتير. حسب طبعا ذوقك مثل ما بدك. إذا بدك تروحي دراماتيك، يعني بدك اللوك يكون كتير قوي، بتكبري الايلاينر. هلا نظفت مثل ما انتم شايفين كيف عم يهر كان الاي شادو. حطيت هلا البرايمر اللي هو ستيب 1 من ميك اب فور ايفر نورشينج برايمر. بعديها نطرت شي ربع ساعة على ما تمتص الفاونديشن بشرتي. حطيت فاونديشن من هدى بيوتي، وطبعا دمجته بالبيوتي بلندر او بالسفنجة العادية. حطيت كمية كتير قليلة لانه هيدا الفاونديشن عن جد فول كفر، وانا ما بدي فول كفر، يعني حبيت يكون الكفرج يكون متوسط، حطيت كمية قليلة من الفاونديشن. هلا باخد اللوس باودر من هدى بيوتي
اسمها بانانا بريد، اللون اللي أنا بستعمله. حطيته على كل الوش، يعني مطرح ما حطيت الفاونديشن عم وزع هلأ اللوز باودر تبع هدى بيوتي. ولحتى أحمي الشغل اللي عملته على الوش الفاونديشن واللوز باودر، أخدت بودرة شفافة من كريولاين وحطيتها بس على عظمة الخدود بهيدا الشكل، يعني بطريقة كثيفة. طبعا رح نضيفها بعدين. أخدت اللون البني وأخدت ريشة مسطحة من سيجما ودمجت اللون أو حطيته كأني عم حط ايلاينر، يعني خط مستقيم. بعدها أخدت بنسل براش من سيجما وأخدت اللون المشمشي ودمجت اللون البني بهيدا الشكل بطريقة خفيفة كتير. ولو تلاحظوا الزاوية الداخلية للعين وسعتها شوي لأنه رح حط عليها هايلايت بعد شوي. هلأ بتاخدوا أي كونسيلر عندكن. أنا الكونسيلر اللي استعملته من كريولاين، هيدي العجلة كتير بحبها، كونسيلر الفاتح، وحطيته على الزاوية الداخلية بهيدا الشكل لحتى فتح الزاوية الداخلية، وكمان تحت الايلاينر مباشرة بهيدي الطريقة. عملت خط فاتح ممتد من مدمع العين الزاوية الخارجية لحد نهاية الاي شادو بهيدا الشكل. طبعا الأطراف أنا عم نضفها بالقطنة بهيدا الشكل لحتى يندمج الكونسيلر. أما بالنسبة للحواجب أنا عادة بستعمل من أنستيزيا بيفرلي هيلز الدارك براون ديب براو اللي بيسموه جل. طبعا بس حطيته على الزاوية الخارجية، يعني الطرف أو الذنب تبع الحاجب بهذا الشكل من فوق ومن تحت عم مشطه. ومن قدام استعملت هيدا القلم، طبعا هو جديد نازل من ايربان ديكي. هيدا اللذة فيه اللي عجبني فيه انه هو يرسم الحواجب شعرة شعرة، كتير منيح للمنطقة لقدام الحاجب، لأنه إذا بدك الحاجب يكون كتير طبيعي هيدا القلم ممتاز لهيدا الشي. أخدت أي برونزر عندي، أنا اللي استعملته من لورا جالر. فيكن تاخدوا أي برونزر عندكم بتحبوه طبيعي، مش كتير غامق لحتى ما يبين الميك اب اوفر، وتعملوا كونتور خفيف لوشكن بهذا الشكل. طبعا كل وش ينعمل له كونتور حسب ملامحه. أنا عاملة فيديو مخصص كيف أنا بعمل الكونتور، إذا بدكن رح أحط لكم الرابط بآخر الفيديو. حددت الشفايفي، استعملت قلم شوي هو على بينك على زهر، لأنه ما حبيت إنه أعمل كل شي مشمشي أو كل شي على برتقالي، حبيت أكسر شوي الألوان، فاستعملت لون شوي يعني نيود هو، بس على شوي معاطي على زهر للشفايف. طبعا حطيت مسكرة، والمسكرة اللي حاليا أنا عم بحبها اللي هي من لوريال بارادايز اكستاتيك، حطيتها من فوق ومن تحت. واستعملت جلوس للشفايف من NYX. استعملت بلاشر خفيف من ميلاني، وطبعا الهايلايتر من بنفيت رح احط لكم اسمه تحت بالزاوية. هذا الهايلايتر انا فضلته لانه كتير طبيعي، يعني خرج انه واحد يحطه بالنهار ما في لمعة كتير قوية. بعدها طبعا دمجت حدود الهايلايتر، لانه هيدا الهايلايتر كتير بيعطيكم لون كتير قوي، يعني بتحطوا منه شوي. الرموش لليوم ايكونيك اسمها من هاوس اوف لاشز. صبايا هيدا كان توتوريال اليوم. انا بنزل فيديو واحد اتليست على الاقل اسبوعيا، بليز تابعوني. اذا انتم بتحبوا الميك اب في كتير بلاي ليست، في قوائم تشغيل بهيدي القناة، روحوا على قوائم التشغيل وشغلوا شوفوا الفيديوز اللي انا عملتها من قبل. هيدا كان كل شي لليوم صبايا. انا بحبكم كتير، انتبهوا على حالكم، انبسطوا بالعيد قد ما فيكم، وانا بشوفكم وين؟ في الفيديو الجاي. باي باي.